كلنا حبايبي شايفين الايقونه دي، الهايبرودايزيشن ده. تعالوا نجيب البرزنتيشن بتاعنا الحلو ده كده ونكبره. بسم الله. ده حبايبي الهايبرودايزيشن. بص الايه، بص اللي هو الايه المكتوب ده، بيقول لك ايه build your own orbital. يعني ايه build your own orbital؟ ابني الاوربيتال بتاعك. فبيقول له ايه a bit of that a little of this one of those. بس عمال بيركب الحاجات على بعضها، فاهمين ازاي؟ يعني هو ايه، بيعمل الاوربيتالات على مزاجه. هو ده الهايبرودايزيشن، الميكس. يعني ايه هايبرودايزيشن؟ يعني ميكس، يعني شويه فراوله على شويه شوكولاته. كفايه بقى كده، هجيب بقى شويه مش عارفه ايه موز، فاهم؟ I have done it my hybrid creation. يعني انا عملت بقى الهايبريد كرييشن بتاعي. بص المنظر المرعب ده. يعني هو كده بقى ايه، يركب اوربيتالات بقى غريبه مع بعضها. طيب تعالوا نشوف مع بعض بيقول ايه هنا. بيقول بسم الله. ده الاتوميك اوربيتال. لما اشوف المنظر ده حبايبي اعرف ان دول بيور. ده اس 1 اس 2 اس اكبر شويه. البي اكس والبي واي والبي زي هم نفس الشكل ولكن مختلفين بس في المحاور او الدايمنشنال ايه دايركشن. تمام. طيب ده كل ده كده لما تعرف ان ال1 اس صغير وال2 اس كبير يبقى ال1 اس اقل في الانرجي من ال2 اس. دي حاجه تكون عارفها. طب ال2 بي اكس والواي والزي كلهم دولت عندهم ايكوال انرجي. هو بيعلمك الاول البيور اوربيتال كويس. خلاص كده هو بيعلمك البيور اوربيتال كويس. طيب ايه كمان؟ يعني ايه هايبرودايزيشن؟ hybridization معناها mixing of atomic orbital. mixing يعني خلطة of atomic orbital into new different types of hybrid orbital. فين الميكسنج؟ تعال نشوف كده. What hybrid orbital are formed when one of s orbital and three of p orbital all hybridized؟ ايه اللي يتكون لما واحد من الاس وثلاثة من البي وكل ده hybridized؟ ايه اللي يتكون الشطار؟ صحيح، فورم 4 من الاس بي 3. يبقى مش 3 من الاس بي 3، لا 4 من الاس بي 3. برافو عليكم، شطار حبايبي. طيب تعالوا نبص على ده. ده الاس بي 3 هايبرودايزيشن. ايه الاس بي 3 هايبرودايزيشن؟ بيقول لك ان انت معاك المنظر ده. انت بتتكلم في اس بي 3، يعني انت الصم بتاعك 4. دولت 4، 1 2 3 4. جم منين؟ 3 من البي، واحد اكس وواحد واي وواحد زي، مع واحد من الاس. فلما كل ده ميكس مع بعضه طلع لي الاس بي 3 اللي قدامك ده. تمام. طبعا بيقول لك الاول البيزك ستيت اللي هي بنقول عليها احنا جراوند ستيت، يبقى البيزك او الجراوند، وبعدين يعمل اكزايتيشن وبعدين يعمل هايبرودايزيشن، الترتيبه اللي احنا عارفينها. تمام الشطار. تمام نشوف اللي بعده. طيب برضو ده اس بي 3. بص كده، ده الشكل بتاع الميثين وده الاوفرلابنج بتاع الميثين مع الكربون. كل واحده كده من المقلبظه دي عملت اوفرلاب مع الهيدروجين هيد تو هيد، فبقى معايا 4 سيجما وبقى معايا الانجل 109.5. طيب يلا نشوف ده. يعني ايه سيجما بوند؟ سيجما بوند ار كوفالنت بوند formed through head to head. شايف head to head دي؟ head to head overlap. دي جايه من head to head overlap وهي واحده من الكوفالنت. واحيانا بتتكون كتير من هايبردايزد اوربيتال مع هايبردايزد او ان هايبردايزد اوربيتال، ولكن الهايبردايزيشن مشهور هنا جدا. تمام حبايبي. يبقى سيجما الاساسي بتاعها اوفرلابنج هيد تو هيد. ممكن يكونوا الاثنين هايبرد، ممكن يكون واحد هايبرد، ولكن لازم يكون هيد تو هيد. طب يلا نشوف الاس بي 2 هايبردايزيشن. الاس بي 2 شايف انت البي زي هو سايبها لوحدها يا عيني زي الكلبه كده. بص كده سايبها ازاي. يعني هم دول 3 من البي وادي واحده من الاس. هو هيميكس مين؟ الاثنين من البي مع الواحده من الاس ويطلع الثلاثه دولت اللي هم اس بي 2 ويبقى دولت ايكوال في الانرجي، ويسيب البي زي دي لوحدها عاليه كده في الطاقه وملهاش دعوه. ليه؟ علشان دي هتعمل لي واحده باي وهتبقى سايد باي سايد دلوقتي. تعالوا نشوف الشكل الجميل ده. الشكل ده بيقول ايه؟ دي باي ودي باي. واخد بالك ان البوزيشن بتاع الباي بيكون above and below السيجما؟ يعني الباي بوند دايما بيكونوا بيور اوربيتال شكلهم دمبل شيب، فده بيعمل كده اوفرلاب مع ده، فتلاقي ان السيجما يا عيني موجوده في النص كده محشوره. فالهيد تو هيد اهي هي دي السيجما، باي وباي يبقى above and below. تمام. عندي كام هايبريد اوربيتال في المولكيول ده؟ تعرف تعد كام واحد اخضر؟ نجيب اللون الاخضر كده. ده 1 2 3، كل اتوم عندها 3. ما هم اس بي 2، ما هو لازم يكونوا 3. طيب وده 1 2 3، ما هو اس بي 2 يبقى لازم يكونوا 3.
هل باي ممكن تتكون بين هايبريد اند هايبريد؟ لا طبعا، ما ينفعش خالص تتكون ويكون في هايبريدايزيشن. الباي لازم يكونوا بيور اوربيتال. انما السيجما ممكن يكون فيها بيور اوربيتال ولكن هي الاوفرلابنج هيد تو هيد. يعني شرط السيجما هيد تو هيد، شرط الباي اتنين مش واحد بس، سايد باي سايد، ولازم يكونوا بيور سايد باي سايد. وكمان شرط تاني لازم يكونوا بيور، ما ينفعش يكون فيهم هايبريد خالص يا ايمان. اتفقنا يا ماما؟ يبقى شرط السيجما هيد تو هيد، هايبريد او ان هايبريد، بس in most cases بيكونوا هايبريد. انما الباي شرطها اتنين اساسيين، سايد باي سايد ولازم بيور، ما ينفعش يكون فيه هايبريد هنا. طب بعدين ايه هي الباي بوند؟ الباي بوند يا بابا هي type of covalent bond formed by sideways overlapping between two adjacent p subshell. ده كمان قال لك ان الباي بتتكون دايما between البي، يعني مش الاس خالص. يعني ما ينفعش اس يجي اوفرلاب سايد باي سايد، لان الاس حبايبي هيجي اوفرلاب كده وده اسمه هيد تو هيد، او الاس هيجي اوفرلاب مع اس زيه وده اسمه هيد تو هيد. يعني لازم الباي كمان شرط من شروطها انها تكون في بي سب شيلز، الاثنين بي، علشان يبدا يتكون الايه، السايد باي سايد ده. تمام حبايبي؟ طيب نشوف اللي بعده. ادي شكل مثلا اسمه الجرافين. ايه الجرافين ده؟ الجرافين ده واحد من الماكرو مولكيولز اللي موجوده حبايبي، بنعمل منها اسنان القلم الرصاص وله استخدامات كتيره في الصناعه. وهو بيقول لك ايه التايب بتاع الهايبرودايزيشن بتاع الكربونه اللي هنا. مين الشاطر اللي يعرف؟ مركب اهو ما تعرفوش خالص. دي الكوره دي كربونه عامله كام بوند، فانت محتاج كام اوربيتال، فالمفروض كام يميكسوا. عامله كام بوند؟ السي دي لو انا خلعتها بره كده هلاقيها عامله كده. اي واحده سي من دولت لو انا خلعتها بره هلاقيها عامله كام؟ سي دي. طب كده كده انت معاك واحد من الاس، يبقى كفايه عليك كام من البي علشان تعمل 3 هايبريد اوربيتال؟ كفايه عليك كام؟ شطار اس بي 2. بدانا نفهم تاني. انا عديت عدد البوند اللي موجوده، عددكم 3، انا عاوز 3 بس، واحده من الاس وكفايه عليا قوي 2 من البي، يبقى انا كده. عارفين ان دي اشكال لما دي يدخل معايا من الهايبريدايزيشن، بس بعدين ان شاء الله تاخدوها بقى لما تخشوا الكليه. يعني الهايبريدايزيشن ده قصه كبيره قوي. تمام؟ يبقى دي حبايبي اس بي 2. تمام الشطار؟ يبقى اختار هو بي اهو، اس بي 2. طب يلا نشوف السؤال ده مثلا بيقول لك ايه. What is the region of space does pi bond occupy؟ يعني حبايبي في سنترال سيجما بوند اللي في النص دي سنترال، شكل الباي فين؟ تعرف تجيب شكل الباي فين؟ شكل الباي بوند انت عندك هنا A وB وC وD وE، دي الاختيارات بتاعتك. في around، في above and below، above and below، في above سيجما بس، في parallel to سيجما. يعني خليك في الكلام وسيبك من الرسمه، الكلام ده نفسه. هل هي surrounding السيجما تقفل عليها، ولا هي above and below بتبقى من هنا overlap ومن هنا overlap؟ تمام، ده بيبقوا باي كده وباي كده وبتعمل overlap كده، شفناها في الفيديو بتعمل overlap كده، شطورين حبايبي. ولا above بس، ولا مش عارفه ايه، ولا parallel؟ لا هي دي، هي بي دي، بتبقى دايما حبايبي above and below. تمام شطار؟ تعال نشوف الاختيار بتاعنا ده كان بي، هو اختار بي اهو، above and below. طيب الشطار هنا هيتكلم على الاس بي هايبرودايزيشن. والاس بي هايبرودايزيشن ده بقى ايه حكايته؟ الاس بي هايبرودايزيشن كده كده انا عندي 2 اس وال2 بي، ولكن انا هاخد واحد بس من البي وواحد بس من الاس، واسيب ال2 بي واي وال2 بي زي بيور. ليه؟ في 2 باي هنا حبايبي، في 2 باي، يبقى انا محتاج 2 بيور يفضلوا. طب يا مس يلا ورينا الرسمه كده والمثال. بص كده الجمال ده، الاسيتايلين. طبعا الاس بي في الاسيتايلين هو اهم واشهر واحد. ليه؟ ادي هيد تو هيد سيجما. انا دلوقتي كل واحده كربون ما عندهاش غير 2 هايبريد، الاخضرين دولت، معنى كده ان واحد من الاس وواحد من البي، وهي عندها 2 اخضرين اهو، يبقى اس وبي. وكام بقى بيور اوربيتال؟ بص بقى كده كام واحد بيور. ده الاول اللي نص فيونكته زرقاء ونصها برتقاني، ده هي اوفرلاب كده وكده. واحد تاني بقى نص فيونكته برده زرقاء ونصها برتقاني، هي اوفرلاب كده وكده. يبقى ما معاك 2 باي، والاثنين اباف اند بيلو السيجما المسكينه دي. تمام حبايبي؟ يبقى ده كده شكل الاسيتايلين. تمام الشطار؟ يلا مع بعض. برضو هنا بيكمل مهم بقى قوي الشكل ده، المحصله بقى. انا مش هرسم ده في الامتحان، ولكني انا عاوز ده. انا ارسم السي ماسكه بتريبل مع السي، ودي السي ودي الاتش ودي الاتش. لازم اكون عارف مكان السيجما. بص السيجما اللي في النص وبتاعه الاتش وبتاعه الاتش، يعني المولكيول ده عنده 3 سيجما. بص بقى الباي فوق وتحت 2 باي. تمام. طب الانجل 180. طب الشكل بتاعك لينير. يبقى حبايبي الايه، شويه المعلومات دي مهمه جدا جدا، ان احنا نبقى مجمعينها في دماغنا عن كل مولكيول اساسي بناخده. غير بقى لو جاب لنا حاجه من بره. تعالوا بقى نشوف الجمال ده بقى. نجوى بقى وجمالها بقى لما تبدا بقى ايه، تحط لنا بقى امثله حلوه. بصوا حبايبي تعالوا نبص على ده.
تعالوا نشوف الهايبرودايزيشن في الكربونه دي، والهايبرودايزيشن في الكربونه دي، والهايبرودايزيشن في الكربونه دي. يلا نسمي دي كربونه رقم 1. كام سنجل بوند متفرطين حواليها كده، فهي محتاجه كام واحد هايبريد، فلازم يكون الصم بتاعهم كام، فلازم الهايبرودايزيشن يكون كام. بسرعه، كام بوند دولت؟ 1 2 3 4. انا محتاجه 4، 1 اس و3 بي. يبقى انت ايه؟ اس بي 3. حبايبي بارك الله فيكم، يبقى عرفناهم من عدد البوند. مبسوطه قوي منكم. طب يلا نجيب الازرق. دي عندها ادي 1 ادي 2 وواحد بس سيجما هنا 3. هي مش عاوزه غير المحصله 3، يعني كله انا عاوزه 3. واحده اس زائد 2 بي كفايه قوي عليا، لان انا عاوز الصم 3 واسيب واحده للباي، يبقى اس بي 2. برافو عليكم. طب تعالى نشوف دي بقى. وانا كمان يا سما والله تابي ما بيشتغل، ورحت المدرسه وحاولت ان انا احدثه برده ما فيش فايده، في حاجه حاصله غلط للاسف يعني. هبعت لكم برده الايقونه دي حبايبي بي دي اف على الجروب خلاص، عشان برده لو حبيتوا تنزلوها تذاكروها تاني براحتكم خالص. تعالوا نشوف دي بقى. الكربونه دي عندها الزرقاء دي سيجما والزرقاء دي سيجما وما عندهاش حاجه تانية، يعني الصم 2، يبقى هي اس زائد بي كفايه قوي، يبقى اس بي كفايه عليها والباقيين خليهم للباي. يبقى فهمت ازاي ان انا ممكن اورجانيك كومباوند ضخم مرعب كده اعرف التايب بتاع الهايبرودايزيشن بتاع كل كربونه فيه. الكربون عنصر شهير جدا جدا، لان الاورجانيك كيمستري بتديبند مينلي على الكربون. فانت الكربون دايما هو الاصل بتاعك، يعني انت دايما اول ما بتشوف الكربون عاوزاك تطمن كده وتنبسط. الحمد لله دي حاجه جميله. الكربون ده يعني ايه؟ يعني احنا نعرفه، في بيننا وبينه عشم كده، اللي هو احنا فاهمين قصته ايه. هو في الفور ايه ومعاه 4 ولازم يشارك بيهم، فهو احنا جايبين اخره زي ما بيقولوا. تمام. فانا عاوزاك كل ما تشوف كومباوند فيه كربون تحس بالعشم كده اللي بينك وبينه يشتغل ماشي، فتحبوا الكومباوند ده. طيب، عشان هتلاقوا في واجب المعاصر اشكال اسئله كده. طب حبايبي يلا نشوف غيره. بسم الله. هنا بيتكلم بقى ايه بقى؟ ان ممكن يحصل سيجما بوند من غير هايبرودايزيشن، يعني ممكن ما يحصلش هايبرودايزيشن ويحصل بوندنج، زي مثلا الاتش 2. ازاي؟ قال لك الاتش 2 ده اما انت عندك الكترون في ال1 اس هنا وعندك الكترون في ال1 اس هنا، بتاع الهيدروجينه دي وبتاع الهيدروجينه دي، لما هيخشوا مع بعض كده اوفرلاب ده هيكون هيد تو هيد، ولكنه حبايبي ما فيهوش هايبرودايزيشن. فهيقول لك عليها ايه؟ استغرب بقى، هيقول لك ويك سيجما بوند. بص بقى الاستغراب ده، ويك سيجما بوند يعني ايه؟ هي سيجما علشان هيد تو هيد، ولكن هي بجد مش قويه قوي زي بتاعه الهايبرودايزيشن. كمان دي حبايبي، كمان دي هيقول عليها كده ويك سيجما بوند، لما ما يكونش فيه هايبرودايزيشن يسميها سيجما، ولكن ما يقولش عليها سترونج سيجما بوند. يبقى اول ما يحصل تداخل هيد تو هيد من غير هايبرودايزيشن، ده زي ما قلت لك كده بيسميه ايه؟ سيجما، ولكنها ويك ما بتكونش قويه، فهو بيميز الحته دي هنا. طيب تعالوا نشوف حاجه كمان برضو هنا ظريفه. بسم الله. ازاي نعرفه؟ سؤال حلو يا فاطمه، سؤال حلو. bonding between hybridized orbital، سؤال حلو. طيب ممكن تركزي في دي معايا. بصوا كده، كل اللي هيتكون ده هو سيجمات. سيجما، كل دي سيجما بوند. فين الهايبرودايزيشن هنا؟ قال لك لما يكون الاوفرلابنج بتوين اس من اتوم واس من اتوم، ده كده ما فيش هنا هايبرودايزيشن، لان الهايبرودايزيشن لازم الاس يخش مع البي. طيب لما يجي الاوفرلابنج سايد باي سايد مع البي زي والاس، هو اللي يقول لك يا فاطمه البي زي والاس ده بيور وده بيور، ولكنه هيد تو هيد، هيد تو هيد بالشكل ده، لان احنا اتفقنا وقلنا ان السايد باي سايد ما يجيش غير مع 2 بي. ودولت بقى اس بي باور واس بي باور. هو يقصد ايه لما اقول لك اس بي باور؟ يعني 1 او 2 او 3 اللي هو اس بي بس اللي هي باور 1، يعني اس بي 2 لو كده، او اس بي 3 اللي احنا عارفينهم. قال لك دايما لما يكون اس بي باور ده هايبريد وده هايبريد، ده هايبريد وده هايبريد، الاثنين هايبريد، وده برضه هيد تو هيد، فده برضه سيجما. وهنا اس واحد بيور مع واحد هايبريد، دي اكتر الكيسز اللي احنا نعرفها على فكره. يعني احنا الكتاب بتاعنا بتاع المدرسه مركز على الاثنين دولت، يا اما اتنين هايبريد مع بعض يا اما واحد هايبريد واحد بيور، بس برضه هيد تو هيد. ممكن تخيلوا اتنين بيور من البي ولكن يعملوا، ممكن يعملوا اوفرلابنج كده، ولكنه ايه؟ هيد تو هيد. تمام، ولكنه هيد تو هيد. فاهمين ازاي؟ ده يبقى ضعيف، يبقى هنا البوند هنا ويك، وهنا سترونج عشان فيها هايبرودايزيشن، وهنا ويك. تمام حبيبتي؟ فازاي عرفتيها؟ هو هيديك المعلومات الكفايه، ما تخافيش قدامك كده، فانت هتبداي تميزي الكلام ده. طبعا ده مستوى اعلى شويه من المستوى بتاعنا،
يعني معلش خليكم دقيقه معايا واحده بس، خليكم دقيقه معايا. بسم الله. تمام حبايبي، تعالوا نرجع مع بعض معلش. فحبايبي هو هيدي لك المعلومات الكافيه، فزي ما قلت لك ده كده حته ظريفه قوي ان هو معرفك بجد، او بيدي لك بجد ايه، كل اشكال السيجما اكتر من اللي انت بتدرسها، كل اشكالها. المهم الشرط الاساسي في ايه هنا؟ هيد تو هيد. يبقى انت اخدت بالك كده ان انا دايما ما دام هيد تو هيد يبقى انا سيجما. منها في سترونج لما يكون في هايبريد، ومنها يكون في ويك لما تكون بيور اوربيتالز. بس اقول سيجما امتى؟ لما تكون هيد تو هيد، والا ما اقولش سيجما ابدا ولا انطق الكلمه دي. تمام.